مرحبا كلافا، أنا أركادي. أنا آخر مرة تصرفت معك بوقاحة. صدقيني أنا مستعد أعمل كل شي بدك إياه، بس المهم إنك تسامحيني، ومستعد ضل بدون أكل وبدون شرب وبدون نوم حتى لأيام وأسابيع. الشي الوحيد اللي عم بيخليني أتحمل هالحياة تفكيري فيكي كلافا. أنا بقدر أتحمل. مستعد أمشي لآخر الدنيا وحارب مشانك، وكل اللي طالبه منك يا كلافا تقبلي تشوفيني وتحاكيني. بتشكركن إنكم سمعتوني وتحملتوني للآخر، وهلأ تصبحوا على خير. تحياتي القلبية أركادي. فيك تطفي. هو مانو مثل الكل. قلت لك هالشي. جيتانيس، هذا كوبي؟ جيتان فرنسي. تعرف، فرش الشقة مو كتير عاجبني، بس بالآخر انتو اللي رح تعيشوا هون. بس تخت الصغير وين رح تحطوه؟ بابا شو؟ على علمي انتو ما فيكن شي. فيت، شبك ليش عم بتسكتيني؟ عن جد لسه بتماطلوا. الشغلة مو صعبة. أمنا لكم شقة ظريفة وسيارة بدون مقابل، بس لهلأ ما في أحفاد. أنا زعلان وعم بحكي مشان أمك. كل رفقاتها صار عندهم أحفاد وهي قاعدة لحالها. أنا ومرتي نيلي متفقين نأجل القصة. اسمع مني أندري، شو ما حاولت ما رح تقدر تعمل شي هون بموسكو. برأيي انتقلوا لعنا على الشمال عمجدان، تشتغلوا بإيديكم وبتجيبوا لنا ولد. فيت، لو سمحت لا تنفعل. ليش أنا منفعل؟ لا، أنا عم بمزح معهم. طيب، في عندي فكرة حلوة. هالمقال رح يكون اسمه البحارة الذين من الأفضل لو لم يكونوا. عجبك؟ أنا كتير عاجبني. شوف هدول لكن، بتمنى ما تفكر تشقهم أو حتى تاكلهم مثلا. النيجاتيف بالشنطة. ليش شو عندكن هون؟ الدمار الروسي؟ هلا على الأكيد ما مشيف لا من شق ولا في أي شيء من هالحكي. هذا البحار شاب سوفيتي مثالي، خلق بالضيعة وخلص الصف الثامن، كان بمعهد الموسيقى وكان يغني بالكورال، بيحب أمه كتير وكرة القدم. راح على موسكو بكل مباريات سبارتاك، وفوق أنا متأكد إنه الشباب الثلاثة الباقيين شباب سوفيتيين ممتازين، بس النظام تبعك تركهم لمصيرهم وليواجهوا قدرهم، وهالشباب بأعجوبة كبيرة ضلوا عايشين. وهلأ نظامك قرر يسميهم خونة. واضح انك عم تفسر القصة من وجهة نظرك. رفيق غريغوري بيريكوف، أنا ما عم فسر لك بنوب، أنا عم بثبت الموضوع. بابا بكفي شرب. شلون شغلك؟ خبرنا شو الوضع. ماما قالت لنا إنه نقلوك من منجم أوتيني. ايه، سكروه وسكروا 3 غيره. الكوموسومولوسكي وبيلينيو جمعوهم. خلص عم بتموت هالحرفة، ما في مين يشتغل، بس أفرجوا عن المساجين، وقف كل شيء. شو هالزمن اللي وصلنا له؟ الزمن تغير فيكتور يوريفيتش. مع الأسف تغير. لو تركوا بعض الشغلات على حالها كان أحسن. مثلا المساجين بالمناجم. أندري، فيت، مو وعدتني إنك لا تقاطعيني لو سمحتي. رح جاوب على سؤالك أندري. هنن كان يجيبوا لعنا ناس عقلها وسخ كتير، وبالذات السياسيين. إذا بتسمع نظرياتهم وحيلهم صدقني رح يوقف شعر راسك. طلع عليهم بعد سنة بتشوفهم حدا تاني ومختلفين كتير. وين كنا وين صرنا.
بيمشوا، بيضحكوا، بينبسطوا بشغلات بسيطة. تسوية الوضع اللي ساوته الدولة ورجتنا أنه كتار من هدول مظلومين، مثل أهلي مثلاً. هالشي ما بيحرجكم؟ أندريوشا، ليش هيك عم تحكي؟ نحن عملناهن بطريقة كتير منيحة. على طول كنت أعطي أحاسيتي للخياطة. حتى أستاذ نيلي اللي علمها الموسيقى كنا نطعميه شوربة. ما عم صدق، انتوا عم تحكوا عن هدول الناس وكأنهم عبيد عنكم. ايه، ليك من الآخر شخص مثلك ما بيفهم بهيك مواضيع. فوق في عالم بتعرف مين هو المذنب ومين ماله مذنب، وبعدين انت بالخارجية لازم تعرف انه الحالات مختلفة كتير عن بعضها، ما في حالة بتشبه التانية، عم تفهم؟ الشغلة الوحيدة اللي بقدر اقول لك اياها، طبعا اعذرني اندري، بس ما في دخان من دون نار. أنا طالع شم هوا، بالإذن منكم. شو فاسيلي ستيفانوفيتش، اعترف لي بشرفك. هي المقالة وكل المقالات اللي انت عملتها هي بس لتحاسب السلطة السوفيتية، ما هيك؟ ما؟ لتنتقم كرمال أسرك اللي أخدوه، مو؟ ايه، حاقد عليهم وبعترف بهالشي لحالي. وانت مو غلط تعترف يا غريغوري فلاديميروفيتش انه هدول البحارة فعلا ما بيهموكن. ليك ما في داعي تقلي اي شيء، خلص جوابك وصلني. هاي هي بتتغير عندك فصول السنة، بس عقلك بيضل مثل ما هو. بصراحة بيهموني كتير، وأنا شفقان على هدول الشباب وعن جد زعلان عليهم. هلأ عم يشتغل معهم الشباب من قسم أمن الدولة. تعرف شو يعني هذا الشي ما؟ إذا طلبوا من هالولاد فمستعدين يوقعوا بدون أي تفكير إنه المخابرات الأمريكية شغلتهم من وقت كانوا بالمدرسة. شو لازم افهم من حكيك؟ انه هلا هن هنيك عم يعذبون؟ البركة بذكائك، ما بدك حدا يقول لك. بقدر اكتب هالشي على لسان حضرتك؟ ايه طبعا، إذا كنت حابب تحضر إعدامي. طيب خلينا نتفق على مصدر من الخارجية رفض الكشف عن هويته. أحسن شي تنام يا غريغوري فلاديميروفيتش. رفيق بيريكوف، رفيق بيريكوف، في الطيارة هبطت. سامعني؟ في لو سمحت. شو عم تعمل؟ اتركني لو سمحت. شكرا لك يا قمر. الو، مكالمة من باريس. الو، روتا كارلوفنا، بيريكوف أنا. هذا انت بريكوف؟ خير، اللي شوفي. أنا آسف دقيت لك بهالوقت. بسيطة، مو مشكلة. بس خير، صاير شي معك؟ أنا تعبان روتا، لسه بدي أرجع بالطيارة، لهيك ركزي معي واسمعي منيح، وبتساوي مثل ما رح أقلك بالحرف. تفضل سيد بيترو. هذا الشخص المسؤول تقريباً عن محتوى المقال اللي رح تطلع اليوم المساء بنيويورك تايمز. شي حلو. ومن وين عرفتوا هالشي؟ عنا طرقنا ووسائلنا الخاصة. ما عندي شك. قولي لي لشوف شو مكتوب هون.
هون مكتوب كيف عناصر الكي جي بي عم يعذبوا بحارتنا. ايه، هذا معناته فيروس رح تطير، ويمكن راسي أنا وياكي. ليش واقفة هيك؟ روحي وجهزي النفي بسرعة. تأخرنا بالنفي وما حدا رح يصدق، بس نحن منقدر نعمل شي نخلي هاي القنبلة تنفجر بإيدهم مو بإيدنا. شو هاد؟ رفيقة لينا، بدي اياكي تعرفي شو مقاس ثياب الشباب البحارة وبأسرع وقت ممكن، لو سمحتي. فعلا مقالة ممتازة. أنا بظن هلأ ما عاد تقدر تروح على الاتحاد السوفيتي. في بالعالم ديكتاتوريات لازم نحكي عنها كمان. قصدك كوبا؟ احتمال، كله وارد. مرحبا، اسمحوا لي اني اخبركم بتصريح وزارة الخارجية. قبل ما يخلص قراية الشباب رح يكونوا وصلوا لمعتقل جولاغ. الاتحاد السوفيتي على كل قواته أصدر هذا البيان. يمكنكم الاطلاع على هذا البيان والحصول على النص الكامل لتصريحنا الرسمي. وزارتنا قبل كل شيء ترغب الآن بتقديم الشكر للولايات المتحدة الأمريكية على المساعدة التي قدمتها لبحارتنا الشجعان. أما بالنسبة للباقي، أبطالنا بأنفسهم سوف يخبرونكم عنه. تفضلوا يا أبطال. شو اللي عم يصير؟ شو عم يصير؟ السوفييت خيبوا لك ظنك يا سيد كونوي، مو على أساس ينحبسوا؟ برافو. قلت لي تي 36 عرباية صح؟ ايه عرباية. عن جد؟ بس بحارتنا ضلوا عليها 49 يوم بالمحيط. كذب هالحكي. بكره بتقرا بالجريدة. لا، الهارمونيكا ما أكلناها، ما كان عنا هارمونيكا، بس ايه أكلنا جزم، الجزم اللي كنا لابسينها. No, we didn't eat the accordion. We only ate our boots. What are you craving right now more than anything? شو هو الشيء المطلوب هلأ؟ الشيء الوحيد اللي بدنا إياه هلأ هو إنه نرجع على البيت، على الوطن. We want only to return to our motherland. والوطن عم يجهز حاله لرجعتكم. الكل ناطركم هنيك. يا ترى بكرة رح تنزل مقال تنفي فيها كل شيء؟ وبالنسبة إلنا رح تكونوا المستكشفين الجدد. سويتها فيني يا بيركوف. بابا خلينا نلعب حجرة ورقة مقص. بكرة منلعب يا روحي، منلعب. نامي هلأ، نامي. مرحبا. أهلين روتا. أهلين. روتا ما بتكون قطة صغيرة؟ لأنه قطتي تكاسرت. قصدك ولدت؟ هلأ مو مهم، بس إذا ما بوزعن لبكرة المساء رح أتقلع، هيك قالت. شكراً، لا ما بدنا. مفهوم. قرارك نهائي؟ أي نعم. معناها رح روح أسأل الجيران. ماشي.
ليش إجا لهون؟ مشان القطط. البيت اللي فيه ولد أحسن من القطط. أخيرا قررتي؟ مكتوب الشروق على 4:33. أنا آسف فيقتكم بنص الليل على الفاضي. أنا لسه ما نمت. أنت متحمس زيادة عن اللزوم. ورجينا. إيه. لما استلمت بطاقتي الحزبية تحمست كتير. أسبوع كامل وأنا ماسكها بإيدي. لهلأ مو مصدق إنه أنا أركاتي يوزيفوفيتش كلوب صرت عضو بالحزب الشيوعي. وقفوا شوي، اسمعوا. بما انه هلا واقفين بمكان تاريخي مطرح ما اوغايوف وهيرزن اقسموا على الصداقه، اسمعني شو بدي اقول. انت محظوظ يا اركادي لانك انضميت للحزب بهذا الوقت، لما هيرزن واوغايوف رجعوا اخيرا للمثاليات اللي كانوا يحلموا فيها. انك تكون شيوعي هذا الشيء بيعني تكون شخص متفائل. وبهالمناسبه بقول لك انه بصحتك اركاش. اهلا فيك بالحزب. شكرا شباب. خلوني ضبة. ماشي. لازم نحتفل. ما بقدر احتفل بنوب، عندي كتير شغل وخاصة المساء. كلافا. ايه واخيرا انا اليوم عازمة على جورافلي. ايه برافو. واخيرا ممكن دينوني شوية مصاري؟ ليش ما معك مصاري؟ عم اعطي كل شيء لامي، رح تدينوني ما هيك؟ نحن رفاقك والاقدم منك بالحزب نسينا نخبرك شغلة مهمة، إنه انضمامك للحزب ما بيأثر ولا بأي شكل من الأشكال على تحسين دخلك الشهري. فواتير واشتراكات. مزبوط. لهيك خدها لكلافا على كافيه. لا قلت جورافلي يعني جورافلي، القصة مبدأ. طيب معناها روحوا على مطعم الوجبات، هيك بتاكلوا شوربة ببلاش. مور لأنه القصة مبدأ. تعرف شو؟ إذا مضطر على هالشي في طريقة، بس يعني إذا بدك. جد؟ شو هي؟ احكي. انتجرال. هلا مو وقت مسخرتك بنوب. لا، انتجرال اسمه حصان. نادي الفروسية، سباقات خيل. دينيس معي بالغرفة شرح لي كل شيء. إذا دينيس معناته طول بالك واسمع، في خيول معروفة والمخاطرة مو كبيرة معهم. هلا الربح مو كتير، معقول، بس إذا بتلعب وبتكون ذكي وقت 100 بتصير 300 وممكن 500. هو بصراحة ما بعرف. بصراحة عجبتني كتير الفكرة، بتروحوا معي؟ ايه طبعا. بس مشانك أركاش. شكرا يا شباب. بظن إنه اليوم ممكن يصير في شيء حلو. ألوش؟ آسف فيقتك؟ قلقت مو؟ لا أبدا، شبعت نوم. أنا متعود فيق بهذا الوقت. انتبهي، ديري بالك، الأرض كلها إزاز. ألوش؟ أنت منيح؟ إيه أنا آسف، ما كان قصدي فيك. القنينة وعت مني غصبا عني. لسه بكير، روحي نامي شوي وبجي. انتبهي.
أوي، بتمنى يعجبك أكلي. ومن إمتى أنت بتطبخي؟ أنت لسه ما شفت شي. أنا خططت كيف بدنا نقضي النهار. اليوم نحن مع آنيا. طبعاً مع آنيا. هذا اليوم رح يفتح معمل الحلو كراسني أكتوبر. منروح لهونيك ومنشوف كيف بيعملوا الشوكولا، وفي محل بنشتري منه أكلات كتير طيبة، وبعدين منروح على المينا، ومن هونيك بنطلع بالقارب على اللوجنيكي وبنقعد على العشب. وبكون عملت لكم سندويشات. أنيتشكا شو بتحب؟ بتحب المرتديلا؟ يمكن ما عندي مرتديلا بالبيت. مو مشكلة أبداً، بروح أنا بجيب لبين ما أنت تلبس. قالي اليوم ما رح نقدر. عندك شغل؟ طيب معناها أنا وآنيا منروح. اليوم عنا ذكرى سنوية. بدي روح أنا وآنيا على المقبرة نزور أمها. آسف، يمكن كان لازم خبرك من قبل. بقدر أعمل شي؟ لا يا قلبي، شكرا. بلكي الأحد الجاي شوكولا ورحلة بالقارب. عجبتني الفكرة. لا، الأحد أنا ما بقدر روح. رايحة مع سيما على يورمو. باكروفسكي كتير معجب فيها، وله شهر على البحر بالأوتيل، فعم يتصل كتير ويعزمها لهونيك. بتعرف أوتيل وبحر وهي متوترة، ما بدها تروح لحالها لأنه قالك ممكن يتغالظ، لهيك طلبت مني يكون بجنبها بهيك وضع. قلت لها ما بيصير، لازم تروحي لحالك. بس هي ما عم ترضى معي أبداً. قال بدها إياني كل يوم بتدق لي من شان هالموضوع، وبصراحة آخر شي زعلت عليها. من شان هيك وافقت إني روح. كان لازم خبرك من الأول، مو هيك؟ مو مشكلة أبداً، وفيك تروحي معه. الفطاير كتير طيبين. صحتين. سيما كيفك؟ أنا جالينا. ما كون فيقتك بس. آسفة. اسمعي، بتجهزي الشناتي؟ لأنه رايحين على يورمو. بس شوفك بحكي لك. يلا باي. تمام، مثل ما قلت لكم، إذا لعبنا بذكاء ولوقت طويل 100 بتصير 300. إيه صدقوني مفهوم. رح نراهن على اللي قلت عليه أنت. انتجرال بس 10. عم توفر للبيرة؟ أنت بخيل ولئيم على فكرة. بعد أركادي بالأول لأنه بحاجة أكثر. تفضل رفيق. شكرا. مرحبا. بدي راهن 45 روبل 30 كوبيك على الحصان اللي اسمه انتجرال. يعني حصان. أكيد حصان، أكيد ما عم تراهن على كلب. قلي الاسم والرقم. انتجرال. بدي راهن على حصان اسمه تشيرفوني، ودينار بالدورة الثانية. أركاش، مو على أساس بدنا نلعب بذكاء؟ شو عم تساوي؟ اسمعوا، تشيرفوني يعني أحمر، والمحاسبة حاطة حمرة، واليوم عطلة بالرزنامة، بطاقة الحزبية حمرة. رح يربح تشيرفوني. 2 انتجرال. هاد هو الصح. ما بيبطلوا هالعادة. الخياطين دائما بينسوا يفتحوا عروة الزر الفوقاني. أنا بفتحها. ليش أنا ما بقدر أفتحها؟ لازم تنشق هون. أعطيني مقص أو سكين. وقف شوي. شو رأيك أعلق الميداليات؟ ما لهم داعي أبداً. أنا كتير بحبك هيك أنيق دائما، ودقنك ناعمة. وقف. خلص ليوشا هلأ بيجي صحفي. مو حابب هالمقابلة. مو حابب إنك تعملها؟ شو الجديد اللي رح يعرفوه؟ نفس الحكي، ما في شي جديد عندي. كيف وقعت طيارة ألمانية الثانية والثالثة، ولا كيف طرت فوق الأطلسي،
مو حابب إني أقابله. بس ممكن هي مو مقابلة، هي كتاب. معقول؟ عني أنا؟ وبجوز مع صور. هذا الحكي بأمريكا الكل بيشجعك وبيقول لك برافو، بس عنا هون مو هيك. الوضع كتير مختلف، ما حدا مهتم أصلا، كله ضياعة وقت. ألوشا شو اللي عم يصير معك؟ انسي وافتحي الباب، رح نعمل هالمقابلة سوا. مرحبا. أهلين، تفضل. شكرا. أنيتشكا، مو أنت كان بدك تهدي ماما رسمة؟ خدي هذا الحجر، حطيه فوقها مشان ما تطير. هي أنا. وشو هذا على كتفك ببغاء يعني؟ كتير حلو. لا بابا، هاد مو ببغاء، هي ماما. هي عايشة هون على كتفي اليمين، هي ملاكي الحارس، وعلى الكتف اليسار عايش عفريت، بس أنا ما حبيت اسمه أبدا. شبك؟